Coucou يا جماعة، ان شاء الله تكونوا بخير. لا مازال ما عملش دبارة. اليوم جبت لكم دبارة سهلة ماهلة والناس الكل نحبوها، تيك تاك فيسع فيسع ما تطيب وما تستحقش برشا وقت. هيا بينا. اول حاجة خديت اللحيمات نتاعي شرحتهم مليح مليح، ومن بعديكا باش نبدا نفوحهم حطيت معاهم شوية فلفل زينة، شوية كركم، ثوم، ملح وفلفل اكحل، وحطيت عليهم شوية زيت زيتونة وخلطهم الكل بالباهي بالباهي، فوحتهم بالباهي بالباهي. ومن بعديكا بديت باش نحطهم في ال moule نتاعي، حطيت اللحيمات وحطيت عليهم شوية بطاطا، شوية بصل، شوية طماطم وشوية فلفل. وانتوما كان البطاطا نتاعكم ما تطيبش فيسع فيسع حطوا البطاطا قبل اللحم، ومن بعديكا حطوا البقية. حطيت شوية بصل وحطيت الخضرة نتاعي، زدت زينتهم بشوية فلفل، ومن بعديكا زدت عليهم شوية ماء سخون سقيتهم. وهكا يكون المصلي علوش متاعنا حاضر باش يدخل ال four. حاطينه في ال four مدة ساعة ساعة ونص من زمان باش يطيب لنا اللحم بالباهي بالباهي. وكل مرة نقعدوا نتفقدوا اللحم باش يطيب لنا يجينا زبدة. كل مرة نقعدوا نتفقدوه على حرارة 180 درجة. وهكا يكون حضر المصلي علوش متاعنا وجا فيه صفة بنة، جا فيه صفة بنة نودكم ولا نشهيكم، ومتأكدة اللي هو باش يعجبكم. ان شاء الله تكون عجبتكم دبارة اليوم، وان شاء الله تجربوها وتبعثولي ان شاء الله فرصة اخرى، و bye bye.